مع معنا السلامة. معنا اتصال جميل لطيف خفيف قوي من الفنان قوي حده. طارق العلي، مساك الله بالخير. هلا، مساكم الله بالخير. هلا أبو والله. محمد. هلا ابو محمد. هلا. هلا هلا الشمالي. هلا ابو محمد. وهلا النيادة. حبيبي. هلا ابو محمد. هلا وهلا دكتور حسين شيمي، شلونك؟ هلا هلا ابو محمد، شلونك حبيبي؟ هذا محمد، ابو محمد. من ابو صلوح؟ اي، انا ابو صلوح قاعد اكلمك. شلونك؟ يا معود، الخالة ماتت. اي خاله؟ جزء مني هذه. اي صح. إيه، توفت. مسكينة، بعد عاد بروحها ما فيها لحم، يعني حتى الدود ما راح ياكل شيء. ابو محمد. هلا. ابو محمد، الحين انت كونك واحد من الشخصيات الابرز اللي قلدوها. ايه. الحين شنو تحب تقول في كلمة رثاء بحق هذه الانسانة الفنانة؟ والله شوف، انا يعني الحقيقة هي صوت رائع جميل، بس يعني شو اقول، راح تترك فراغ، لان اللي وراها اساس ياخذوا مكانها ماتوا قبلها، عرفت؟ لكن يقول الله يرحمها. الله يرحمه. زين ابوي، وان شاء الله يعني تاريخها الجميل راح يخلد ذكراها. زين ابو محمد، نعم. انت شلونك اول؟ انا تمام، انت اخبارك؟ اول شيء كان عندكم بعد عندنا كنا المشيمي، عظم الله اجركم. اجرنا واجرك، مشكور. حبيب قلبي. جزاك الله خير. حبيبي حبيبي، شلت الرز والجاكور اللي عند الباب؟ زين كذي زين. اقول احنا يمكن على طاري شو اسمه، الربع يبون يسمعون مقطع جزم. من جزمني. اخاف تخنقني العبرة يا محمود. لا لا، عادي، نطول على الموسيقى. زين، جزمني جزمني، انتوا قاعد تقولوا با با با. ترارن. ويت، انت تخلص الاغنية. هذا جزمني جزمني، لا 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 لا، جيجي مباجة جيجي. ترارن ترارن. خلصت ترى، هي طلعت روحها من هذه. ابو محمد، لا لا لا، لا تأوفر على نفسك، خلاص احنا محتاجينك، نبيك. ابو محمد، هلا. شنو تفضل؟ يمكن كان موضوع حلقتنا اليوم على شنو الوقت اللي يناسبك بالدوام، وشنو اللي تفضله انت يعني؟ اول شيء الدوام لله سبحانه. نعم. بعدين اي ادري من الشمالي. ايه، الشمالي بعد. دائما الناجر مناجر إيه. فيه، يعني لا هو بالبر ولا هو بالبحر، كله مناجر فيه. الله يحفظكم ان شاء الله. لا شوف، انا اقول لك طبعا في ناس وايد، مع احترامي لوجهه نظرهم، كله يعني خصوصا الحريم، كله احنا ودنا نشتغل وهذا، ولا رحت الوزارة الساعة 12 مطابقين وماشيين. ميج ما تلقى واحدة بلحظة. ولا النفس عسره. وكلها عندهم عيالهم، حتى اللي ما عنده عيال تقول عنده عيال. زين، بس انا اعتقد، انا اتمنى تتنسق الدوامات، يعني مثلا الوزارات فلا تتنسق، يعني مثلا مثل المدارس يصير تتوزع بداية الدوام تتوزع. اي بداية، يعني بعد بس ما ينظلم، يعني تنظلم وزارة على حساب اخرى. أي. يصير تنسيق يعني بينهم، يعني مثلا السبت مثلا، اسف، الاحد يكون مثلا الاعلام الساعة 8:30، الثاني اليوم الاخر الوزارة الفلانية الساعة، يعني تتنسق بحيث ان والطلعه، انا تبي رايي؟ اي. من يقول الله اكبر روحوا. شلون؟ ايش رايك نحط جرس بعد ناس المدرسة هده؟ لا لا، والله والله جد انا اتكلم، لان الجو في الكويت مو مال نروح لان وزاراتنا الله خير مو كلهم مكان واحد. يعني دوام الفير ابو محمود، صح انا كلامي؟ لا لا لا، مو الفير، لا لا، مو الفير، يعني الساعة 8 للساعة 12، ترى احنا دولة صغيرة، يعني مو تعدادنا الملايين، عرفت؟ وتنسق العمل، الساعة 12 الظهر اذن، صلى، تغدى، حط راسه ونام. اما تقول له الساعة 3 برمضان يداوم للاربع، ما عندنا مشكلة، علشان يقزر حق الفطور. ابو حمود، ابو حمود، انت وينك الحين؟ الحين وينك؟ الحين قاعد؟ انا قاعد اتمشى بفرع الجمعية الشامية بشوي، عرفت؟ قاعد اصور مسلسل اسمه قرمش، عرفت؟ حلو. وجاب لي حلاق كواي خياط. حق رمضان؟ ان شاء الله حق رمضان عليه السلام، عرفت؟ شو اسمه؟ قرمش؟ قرمش. قرمش قرمش، يلا حبيبي. ابو محمد. كان ماشي. قاعد يسلم. ابو محمد، نخليك مع اللي تسلم عليه، بس خلينا نقول لك شنو اسم بصلوح الجديد. ايه، شو اسمه؟ اسمه مستر جوجل. مستر جوجل؟ اي نعم. لا لا. سأله باي شيء، سأله باي شيء، الحين تجربه حيه، سأله باي شيء. تفضل، معك جوجل. جوجل. هلا. طلع لي وين بيتنا بالشهرة، اذا دليته هذا وجهي. الله يحفظكم ان شاء الله ويطول اعماركم، وان شاء الله طول العمر لكم وجميع فنانين الكويت، اهل الكويت كلهم. وعسى الله يحفظ الكويت ان شاء الله. امين يا رب. سلم على اهلك يا شمالي. حبيب قلبي ابو حمود، يا بعد روح، نشوفك ان شاء الله. فاضل فاضل، سلم عليه النسيب. من اسمه؟ okay، ابو محمد حبيبي والله. حبيبي، يلا. خلاص يا حمود. سلام لكم جميعا طبعا. حياك الله. الله. كان معنا الفنان طارق العلي بالديوانيه وسمعنا شو اسمه.